أنا هلأ فتت على هذا القصر، استنوا وشوفوا كيف رح خرب حياتكم وحياة نارين. بوجا، بلا ليش إجيت؟ ماما، شو ما خبرتك مرت عمي؟ بلا إجت تعيش عنا بالبيت. سوربي، مو خبرتيني على التليفون إنها وافقت؟ شفتي سو؟ لما اجت بوجا لهون بلشت تشك بسوربي وعم تزعجها كمان. أنا ما قلت لك هرشة؟ هن رح يبلشوا يعملوا لأولادنا وكنايننا مشاكل كثيرة. نيلو، انت ليش عم تعملي سوء تفاهم بينهم؟ مو مشكلة بنتي، أكيد أنتي بتكوني نسيتي كونك متوترة. ما في مشكلة. إيه بوجا، يعني ليش لحتى حدا يعارض إنه بيلا تبقى هون لكم يوم يعني؟ يعني بالحقيقة سوبريا ما في مكان تضل فيه بيلا، لهيك نحن ممكن إنه نقعدها ببيتنا الخارجي، بيكون أفضل، وهذا الشيء أقل شيء بنعمله. انتو قديش بدكن تضلوا واقفين هيك على الباب؟ شو انتو ما رح ترحبوا ببوجا؟ أكيد عمي. شاران، منوج. يلا لشوف، صار فيكن انكم تفوتوا هلأ، وبتمنى لكم التوفيق بحياتكم. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.